بسم الله الرحمن الرحيم. Nedir orada yazmış? Evet. Adab tilave. Okumanın adapları. Evet. Yani edebi kendini. Evet. Yüstehabbil vudu'u li kıraatil Kur'an. Müstehabbe desmej girtin yani sünnete. Bu kanda Kur'an'ı. Mer ezber koyne sünnete. Ama desi okuduyş ku farze. Liannehu afdal etkar. Çünkü Kur'an en faziletli zikrayı. En zikri hayır yani ببركة قرآن أي فضيلة القرآن. وإذا كان يقرأ فعرضت له الريح مثلا وطي قرآن تخينه وباب الكذا أمسك عن القراءة وهي أني داب ساكنة حتى يستتم خروجها حتى أنك يكون دسم جوي بشكي. وأما الجنب والحائط إب جنابت يجي بلغة حيزادة فتحرم عليهما القراءة ذات مرة كانوا مخين ونجوانا أزبرج نجاسة. ويجوز لهما النظر في المصحف أما كانوا قرآن مزكن يعني بيدستان طبي. وإمراره على القلب يسر قلبي ياخذها كارم بفن ليه düşünmüş bifin. Çünkü ha sual kırdın ya mesela çiçek ket biravan kanıt kalbi yoklar lيه düşünmüş bifin. وأما متنجس الفم يكي بدفي نجس بيه مثلا خوش دفي هاتيه فتكره القلات وجرنا حرامه مكروه. وقيل تحرم قيل قلت حرامه كمس المصحف باليد وكا باليد النجسة وكا ما تصير نجس بالقرآن. وتسن القراءة في مكان نظيف قراءة سنة تجيكي تميز ده. وأفضل المس أن باش جامية. ويستحب أن يجلس مستقبلا القبلة. نوري أصلا جاب التنوين أكل ويستحب أن يجلس مستقبل القبلة. تنوين دانيا سريت قاري يعني عربي داد بده يعني روني برداي القبلة خاشعا وبخشوع يعني بتضرع يعني خدينة نوري بسكينة بسكونات ووقار بحشمات مطلقا رأسه سريع خواركه نوري. ويسن أن يستاك سنة سواك دبي خده يعني تنفق في الشبكة في شيء وقت بنيتا سواك بسنته تعظيما وتطهيرا جبو يعني دائرة قرآني وجبو تمييزين تمام. ويسن التعوذ قبل القراءة سنة بيجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بالقراءة لقوله تعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقت القرآن يخوان استعاذة بكش خدا خباب خدا الشيطان خد سخمش خدا وخباب خدا الشيطان الرجيم والشيطان يقاتل دوركنش رحمة خدا. ولو مر على قوم أجاب قوم كده ضربوا ستهم كده سلم عليهم سلام سلامته وعاد القيل سقيات قدامك سلام أخو بده مسجي قدامك. فإن عاد التعوذ كان حسنا جاوتي بسلام دا أراد كذا وش تسبج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تهابش. والمختار عند أئمة القراءة الجهر بها. مختار جمع إمام القراءة جهر بأعوذ بالله من الشيطان الرجيم نوري. حتى لو قرأ جماعة جملة فلا يكون تعود واحد كافي عن الآخر حتى جماعتك بهذا راجب قينة يكتني بجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نكافي تمام. طبعا ودي جمع أئمة القراءة يعني جهر نشاط قدام أكوان وتجبك بس البلكين كي الوربن أو جيب كذا بيروان أو جيبين. ويسن الترتيل في قراءة القرآن سنة ترتيل قراءة القرآن ده لقوله تعالى ورتل القرآن ترتيلا يعني هو خش بخينه وحرف مرفوع أو نكه جيم نكه نوري حقي وحقي حفظي. وعن ابن مسعود لا تنثروه نثر الدقل وتيا وكا دقل أو نكد وكا خرماه خرمه çürük. Bu da ya. مبشي نقينا وكا خرمه çürük عزوز نقين وجي ورينا خوين يعني. ولا تهزوا هذا الشعر وك شعراجي أو نكن وبرجا وادريج ومريجي وأوجي نكن أوري. قيفوا عند عجائبي وتشي عجائب القرآن ذهات وليب سكنة وحركوا به القلوب بقلبه في حركه ولا يكون هم أحدكم آخرة سورة قصة يكتير أنما عزوز قديم ليه شو مش فاهم فاهم كيف. شكر. وتسن القراءة بالتدبر والتفهم سنة قراءة وهو بدشن ما مش بالي نوري فهم بك. هو المقصود الأعظم ولا الطب الأهم çünkü مقصودة يعني amaç هدفها أن مزن والطلبة أن أن أنمي أفهم تمام. قال تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته في كتابك من هذا كباتها ومباركة بركته جبوك آياته يدا تشمش بفن نوري تدبر بك. وقال أفلا يتدبرون القرآن قرآن düşünmüş ne yapın tedbir ne yapın.
وصفة ذلك طيب وصفيات شيء وشكلي وشوا شكلي أن يشغل قلبه بالتفكر في معنى ما يلفظ به قلبي خو مشغول بك بالشنجا نوري بفكر عندنا معنى شيء كبي تلفظ بك فيعرف معنى كل آية مثلا راس بك شبكة معنى هاي الآية فهم بك ويتأمل الأوامر والنواهي ويعتقد قبول ذلك تأمل أمر نهي بك دوان تشويش بذا وفانا قبول بك اعتقاد قبول أوامر بك باور بك فإن كان ما قصر عنه فيما مضى يا فيما قصر عنه فيما مضى أجل شيء وري من تقصيرات كلمة نكلبة يعتذر ومعزاش خدا بخوزه واستغفر طلب غفرنا قلنا يخبك نوري وإذا مر بآية وقت آيتك خواندياني بآية رحمة آية رحمة استبشر وطلب ويبكي يعني كيف يورى وسأله نوري أو شو خدا بخوزه أو عذابي وقت آية عذاب در باسو أشفق بترسه وتعوذ خباض خدا نوري تسخميش خدا خباض خدا او تنزيه آية تنزيه يعني خدای تعالى تمیز که نباش كمايا نزه او تنزيه خدای سبحان الله مثلا وعظمه تعظيم خطبه جل جلاله او دعا او دعاء تضرع وطلب او دعاء يا مثلا اي وقت درباسه بدعاء كرا نوري اذا مر بدعاء تضرع وخبار خدا وطلب خدا قاسم فهمت كيف؟ ولا بأس بتكرير الآية وترديدها آية تكرار بك أو بك شنجارة بخينة زرارة وتنه وآية ماذا عن أبي ذر جندب بن جنادة وتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قام بآية يرددها حتى أصبحت رسول الله بالمجاه الشباب آية تكرار تكرار حتى أصبح أو شبو إن تعذبهم فإنه عبادك يا ربي يتعذب دون أو عبادتنا يعني عذابنا دوان دوان بشي نواري ويستحب البكاء عند قراءة القرآن مستحب جرين جم خدنا قرآني والتباكي لمن لا يقدر عليه جا بدنا جرين يكيكو ناقري أو خد جرينه والحزن والخشوع جبوك بعلمه جرينه وحزن جلاء أو حزين به خشوع يعني خباض جا خدا أوري قال تعالى ويخرون للأثقان يبكون خدافيج سر أزقن براي خدافيج يعني شن سجدي وتجرين وطريقة تحصيل البكاء طابت ريا مثلا كهرباء بجري يعني فيها بدست بخير وجرين بدست بخير شيء رياوي أن يتأمل ما يقرأ من التهديد والوعيد الشديد والمواثق والعهود نوري شو يعني بفكرة شيء خينا شيء أوا شيء تهديدا نوري يعني شيء تهديد وعيد شديد يعني أو تهديد مزن والمواثق يعني أو صوزي قضاء بالشيء وقاب جزائي أبا والعهود أو شيء صوزي ثم يفكر في تقصيري في أيضا شو مش بيه وبزاك شو مش فك وإذا حقي بنا شقاء شبارة مامه تقصيرات ياخذ فإن لم يحضره عند ذلك حزن وبكاء ويشاقي جاء زنتياوي وبكاء شيء نبو نوري فليبكي على فقد ذلك جاب بيجي أسمان تهديدات خوينم قديه مناي بلاش سر خو بجري نوري فسر داكنا فانا بجري فإنه من البصر شيء في مصيبته ويسن تحسين الصوت بالقراءة وتزيينها سنة مثلا دنجي خوش بقراءته تزيين أوجه خوشك بك لحديث ابن حبان محمد بن حبان وفاطي بيجي وغيره زينوا القرآن بأصواتكم خوشك القرآن بصوت أخو يعني خوشك بين وإخفاء الصوت عند القراءة أفضل حيث خاف الرياء أو بدزي خواندن نوري يعني دنجي خو معرف نزم بك نزم كنا دنج الجمع يعني بدزي خواند بخوين أساس الجمع قراءته تشيتره وقت يكون مرجع رياء ترسل يعني وقت خشبو ولا بينا مرة يك بيجا أو في خوش خوينا في وقت أو احتمال مرة ذهب مر بتزيب خوينا أو تأذى مصلون أو نيام بجهرياج مثلا يمكن يقول ميشكن أو يحسس بن يعني يقول تخودان يحسس بن وقت عشق خوينا ويشاخي بتزيد شتره والجهر أفضل في غير ذلك خيني فانجيرا جهر شتره لأن العمل فيه كل شيء جهري ده عمل دهابره دنج يخش بلنتكي دنج شيء نوري ولأن فائدته تتعدى إلى السامن هم ده فائدة وشات شبار يقول تادشتك والقراءة في المصحف أفضل من القراءة بالحفظ قلنا مصحفي ما القرآن ده بخوينا شيء ما بأسباب بخوينا لأن النظر في عبادة مكتوبة شيء مذاكرنا مصحف بخوجي عبادة ويكره قطع القراءة لمكالمة أحد مكروه من قلنا ببرج بيكر الخبر ده ويكره أيضا الضحك والعبث والنظر إلى ما يلهم مثلا ما البكنة تشتاب ليس عبث شيء برضه يعني ونظرات شيء مرة مشهود كنت مش هو مرة وان مش فاهم مرة ميزانك ولا يجوز قراءة القرآن بالعجمية مطلقة بزمان كمانجي بزمان تركي بزمان فارسي نجاسة
سواء أحسن العربية أم لا، قصدي العربي باش نظام بنظام بيش في الصلاة أم خارجية در فالمجي أنت طبيعي في القرآن مذهبا تجيش تبقى كنت مثلا كنت نكاربة بقينا حتى نكي بعلمه مثلا شافيه يجبين يعني فيش قد بيجن هنك جادة به. مم. ولا تجوز القراءة بشاص، قراءة بشاصة نجاسة، قراءة شاص مم. در قراءة عشرة. وقيل يجوز خارج الصلاة، قيل قلت نظر فالمجي بجاسة. والأولى أن يقرأ على ترتيب المصحف باش أوى ويقرأ ترتيب القرآن بقينا فتح دس بيت جو ألف لام ميم وتشين. وأما قراءة السورة من آخرها إلى أولها فمتفق على معنى. رابع مثلا سورة صونة دس بيت جو بقاري سري دورة أو هركز قلت ممنوعة مم. شيء إحجاز بيجاز أو يخرج كيف بالات يا آيات بفرهية مم. ترس شتى يعني ترس هذا نقول غازي مثلا أن بين سورة فاتحة شيء ولا الضالين هذا بيجي غير المغضوب، مم. هذا بري بيجي إهدنا الصراط المستقيم أوري أو ممنوع، لأنه يذهب بعض أنواع بعض أنواع الإعجاز من إعجاز يتبه ويزول حكمة الترتيب ترتيب حكمة سالته. وعن ابن مسعود أنه سئل عن رجل يقرأ القرآن منكوسا، هاتي رواية كنجي ابن مسعود قلت سي سؤال كرنا يعني هاتي سؤال كنجي زلامكي قرآن تأوت خد آه، برفعتي يعني ترس خد قال ذاك منكوس القلب قلت قلبي فيش برفعتي. والإجماع على عدم جواز قراءة آية من كل سورة، طب إجماع لسر عدم جواز قراءة هر آية كيش هر سورة. يعني مثلا تبيجي بقرة الف لام ميم ذلك الكتاب، آل عمران هذه سريع بخير يا زي آيات منها وري قلتنا نجاسة. تمام. تمام. ويسن الاستماع لقراءة القرآن سنة قلت لكن قراءة القرآن وترك اللغط شبر دائما خبرنا ذبي والحديث خبردان وماشي بحضور القراءة وقت القراءة حضورك قد نظام. قال تعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون كيف حمد نسال الجمعة ظاهر عامة أو مم. يسأل حمد وقت هذا قرن القرآن ويداري بكن وبسكن شبوك من وين رح بكن رح ماخذ القارئ. ويسن السجود عند قراءة آية السجدة سنة السجدة جمع قراءة آية السجدة الوراء شافية سنة الوراء حنفية واجبة. وأفضل الأوقات المختارة للقراءة أن فضيلتي وقتي هاتنا ترجيح كنش قراءتي را وكان في الصلاة الماجدة ثم الليل بشتي ويجا بشان ثم نصف الأخير بشتي إيجاد الشافيجي ديفي باشي. وهي محبوبة بين المغرب والعشاء أرى المغرب والعشاء دي مربخين أوجي هاتية حسكرين هاتية ترجيح كرين. وأفضل النهار بعد الصبح إبروجي باش أوي بشتي الميجا صبي ولا تكرر القراءة في شيء من اللقاء فيش وقت القراءة مكروبة لو قال مجيوني. مم. والأفضل الختم أولا باش أو مر سري يعني سري سبيزو ختم أخوه شغيب قدينة أو أول يا سري إضاري يا سري إضاري شما لما ورد عن سعد بن أبي وقاص قال إذا وافق ختم القرآن أول الليل صلت عليه الملائكة حتى يصبح وقت الدنج وره ختم القرآن بأول شفيرة ملائكة صلاة بن سري حتى تصبح. وإن وافق ختمه أول النهار أجل ختم القرآن بأول الروي الرابع صلت عليه الملائكة حتى يمسي ملائكة سري صلاة حتى إضاري. ويسن صوم يوم الختم سنة روجا ختم ختم بك ما يقولوا بروجي به ما يدعى بك دعاء مراقب ممكن. وأن يحضر أهله وأصدقائه أهل توبك وصدقه والدعاء يستجاب عند ختم القرآن مسألة أو شو الدعاء قبول كر. أما أو مسألة يستحب صوم يوم الختم إن بتشبيه أو خيانات. تمام مم. روجا سنة طب دنگای دشموسه پیشمی وانا به آیدی اما اجبو ختم قرآنی يعني كش رسول الله صلى الله عليه وسلم أشياء بيرام تشكي ورا شيء منقول تنه مم. فيش عبادات أطوب كنا أواش بوجا وسيلة أوي وسيلة دعاء فلان وزرا رايتنه أما سنة الصوم يوم الختم آه أذن ضعيفة. تمام. تمام. ويستحب التكبير من سورة الضحى إلى آخر القرآن. يستحب التكبير سورة الضحى حتى صنع قرآني وقت سورة الله أكبر وتسبيحين يكبر بين كل سورتين تكبيرة مثلا قل أعوذ برب الفلق قدنا من شر غاسق إذا ومن شر نفث ومن شر حاسد إذا حسد وقول الله أكبر هذا درباسي سورة نيفة. ولا يصل آخر السورة بالتكبير بل يفصل بينه وبسكتة يعني نبجة الله أكبر وقل أعوذ برب الناس ورناكه مم. الله أكبر وهي بجة بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الناس. ويسن الدعاء عقب الختم سنة الدعاء ذو ختمه. ويسن إذا فرغ من الختمة وقت ختمه قدنا أن يشتع في أخرى بس يقعد عقب الختم هم بشتوي مم. بس هذا
اوقات بخوينا شند ريزاج بخوينا يعني باشطات مش بك. تمام يعني دست به كديسا. فعن أبي بن كعب وتي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قرأ قل أعوذ برب الناس بخندنا افتتح من الحمد لله. شو دست به كديسا. ثم قرأ من البقرة إلى وأولئك المفلحون يعني الإفلام يجتخن حتى أوري يعني فهم دست به كديسا. ثم دعا بدعاء الختمة سبشا دعاء تكر ثم قام راد. يعني هم خطبة أخوي كان باشط مشكلة وهي دعاء. ويكره اتخاذ القرآن معيشة يتكسب بها. مكروه ما القرآن بك آلتي أوي بجياني نوري يعني بكسب يعني القرآن بخير وخش بعالي مرفابك يعني ما مرفابك ومكروه. ويكره أن يقول نسيت آية كذا ده نبي مش بيذكر بل أنسيتها بما هاتش بيذكر. والمذاهب الإسلامية على وصول ثواب الخلاط للميت مذهب إسلامي لسرق اشتنا صاخير قرآنيش ميت راية قلت شيء. وذلك خلاف الإمام الشافعي. الإمام الشافعي قلت وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. صادق جاء حديثي قد خاطنا قد فقط عند إسناكلية يعني رجل صالح يدعو لأبويه وقلت صدقة جارية وعلم ينتفع به يكشته قلت وانا خير وان ضغط وانا الإمام الشافعي قلت كست تبري. تمام. أما عالم الدنيا قلت تكشي أما هرني تزاني أفضل القرآن وأبلغه أن فضيلة قسم القرآن وإيضاح بليغ. هل في القرآن شيء أفضل من شيء؟ القرآن ده تشكي شيء هي لا فضيلة لي. قال الإمام الحسن الأشعري والقاضي أبو بكر الباقلاني أفجي كلام جيه وابن حبان وانا بوتنا إلى منع التفاضل. بمنع التفاضل أصلا جديد قال بمنع ذهب إلى منع التفاضل يا بيجي قال ذهب بيجي بمنع ها أجل بيجي تضمين خصية جاب ناطق يعني بيته. تمام. ها المهم سري ضوي يعني شات يذكر يعني أو في السر حالي تبيش تضمين قال يعني من ذهب خدا قستيه إلى منع التفاضل لأن الجميع كلام الله تنتف وتكلم خدا يعني فقط ونضتنا وإلا لو ما تفضيل ونقص المفضل يعني هم ده وقت تقول فيها شيء يدني دمكي وقت ما يتدهي. وقال الشيخ عز الدين حلبكي وقت بيش شيء نبكي ماي أو جباشة فيها شيء لا يقول إنك ماي. وأنا تبيج مثلا فيها ضعف التفضيل القرآن مشتكي نوري تبيج فيها زاناترت نبي فيها نزانة فيها يزانة فيها دهزانة. وقال الشيخ عز الدين بن عبد السلام كلام الله في الله أفضل من كلام في غير بيزا قلت كلام خدات حقي خدادا فضيلة ليش كلام خدات حقي خيري بدا مثلا قل هو الله أحد من هم كلام خدات حقي خدادا إيه أفضل من تبت يد أبي لهب أبجي كلام خدات من حقي أبو لهب ده. وقال خويي قلت كلام الله أبلغ من كلام المخلوقين. كلام خداش إيه مخلوقة ده بليغ لي ترى لما سر يعني جانا خداي تعالى في سناب مخلوقات بيجها أو باعتباري. وهل يجوز أن يقال بعض الكلام أبلغ من بعض الكلام ها شيء مخلوقة بيجي دواموي شيء مخلوقة ده فضيلتي ترى عجيبة. هل يجوز أن يقال بعض الكلام أبلغ من بعض الكلام هنك كلام خداش إذن ده بليغ ترى جوزه قوم هنك قلت يدبه لقصور فهمه في طب قلت في موان شو كيمة. وينبغي أن تعلم لازم تزام بأن معنى قول القائل هذا الكلام أبلغ من هذا كنت بي فياج فيا بليغ لتر ده بلغت لتر أن هذا في موضع له حسن ولطف فيا جي خدا خشكاوي هي إنجل خاوي هي لو زراوياوي هي نورد زلالياوي وذاك في موضعه له حسن ولطف فيا جي خدا خشكه. وهذا الحسن في موضع أكبر من ذاك في موضع أفد جي خدا جفيات جي خويدا ده خشكه. فإن من قال إن قل هو الله أحد أبلغ من تبت يد أبي لهب مساء يكتب بيجاه قل هو الله أحد بل يخترج تبت يد أبي لهب يجعل مقابلة بين الذكر الله وذكر أبي لهب مقابلة خال أروان وبين التوحيد والدعاء للكافر ما بين التوحيد الله خدايك نوري ودعاء سر كافر بالدعاء سر أبو لهب وذلك غير صحيح باعتبار إنه يعني كمل بيجي فيها فضيلتين يعني بياد جي خدا قول خدا فيا يقول ورا قول ما خو كافر خيتنا ها بل ينبغي أن يقال يعني بيقولن تبت يدا أبي الدعاء عليه بالخسران أبيا دعاء عليه نفره. فهل توجد عبارة الدعاء بالخسران أحسن من هذا؟ عجيبة الدعاء بالنفره عبارة كيش بها خشتر هي وقتها هبه وشارتي قلتن كي كلام ياخذ يجين كاوتر. وكذلك في قل هو الله واحد لا توجد عبارة الدعاء على الوحدانية أبلغ منها. مثلا كنت في عبارتك بتاثر وحدانية تاخذ بكي كي تاخذها جبيا ده بلغتنا نوري. فالعالم إذا نظر إلى تبت يدا أبي لهب في باب الدعاء بالخسران إنسان وقت ما يذهب كل تبت يدا باب الدعاء بخسران باب النفريدا
ونظر إلى قل والله أحد في باب التوحيد، باب يكتيا خدا الفرام زكاة، لا يمكن أن يقول أحدهم أبلغ من آخر، نكار بيجي فيها بلغ كده، يعني أوجي إثبات كده بكو شاب بلغتر نن نايس. بإيكو قوتنا، يعني باعتبار أبي قوتنا، باعتبار يعني مثلا في الحقيقة خدا في الحقيقة توحيد، في حقيقة فيها فرع، باعتبار إنك وتقول فيها بلغتر فيها، يعني فيها شو ناخذها فيها شو ناخذها، فيها بلغتر هي، فيها بلغتر هي، أبو اعتبارك هذا تيجوت واعتبارك لا يقول بس. بس وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.